اهلا وسهلا ومرحبا. اروح اروح اروح. ساز يا بنيه. عاصمة ولا وين راهي؟ وراها. باب حسن. لا لا هنا ساز وشني؟ باب حسن. باب حسن راك في تزاير، سبيق واش راه فيه؟ فيها شوية على برا. اي قال لكم فيها شوية على برا من اصبر ذاك نوريكم قام تقلب. ايه فيها شوية هذه هنا بصح ماهيش ضارة تتعاود لي رباك مفتوحين. نروح من حبيبي. كاش ما فيها ضريبة اللور ولا والو في القصعه. série تاع رواد جديد، série تاع رواد والله الله يبارك يا ابني. صباط شاريه زين. هات لي رقم الهاتف، هات 0 6 76 0 6 6 76 55 55 39 39 19 19. البيع تاعها 45 مليون فقط فقط فقط. عزيزي المشاهد شاهد وتمتع، شاهد وتمتع. افتح capot moteur زين فيها شيخه، قال لكم موتور زين وراهي في باب احسن، راها في الجزائر. ال batterie طاح لي شد عليا ما تسدوش. شوف وجهك la toute ولا la base هذا؟ ايه normal. اصبر شوف هذا سبب المحين تاعي. هي هذا عيطوا له ربي يحفظكم. تبيع وتبدل ولا تبيع سوارده؟ بيع. قال لكم بيع سوارده من الاخر. هي ربي يحفظكم ان شاء الله، طريق السلامة والربح. واللي يشقى يشقى على هذا واش كاين. ربي يحفظكم وسلام.